اخوان الجمهور، السلام عليكم. السادة الكرام، انا من رخصتهم سولفوا اربعة، ها، والباجيين احنا نطيحهم، نعم الله عليهم وجزاكم الله الف. الديوان ضخيم، جاي جاويد محترمه وسادة كرام ومشايخ محترمين، بدليل النداوات اليوم مهتمة بهاي المشية ومهتمه بهاي القبيلة اللي لها عمق تاريخي. اليوم عملية القتل صايرات عندنا، لكن دق اللي احنا بالنسبة لنا هذول، ها، سبت وحد واثنين وثلاثة وجمعه، هذا احنا هاي مستمرة على فرد مسربه يغات يروح قلبي، ها. لكن الله سبحانه وتعالى انه يعني اراد لنا بهاي الطريقة. احنا بالنسبة لنا كل احنا السادة المشايخ العلماء الجاويد كل احنا ننهر عملية القتل، ما نرضى بها. ودنا بالتعايش السلمي، ودنا بالطيب، ودنا بالمعروف، ودنا بإفشاء السلام ما بيناتنا. لكن شو نسوي؟ مرات ما يصح بدينا ومرات الناس تسمع كلامنا، نعم الله عليك. اليوم صارت هذا الامر، صار الامر، لكن اللي مهلهله المن تهلهل؟ للي يعمر الشق اللي يصير، للحال هذا اللي يصير ويخرب ويصح خير مثل هاي الوجوه الكريمة تعمره. ترى هو هذا الاهم، ولا هذا النوبل يجي ويزيد الطين بله؟ هو هذا مشكلة كبيرة. لكن من يصح لك خير ابن جواد حكيم صاحب عقل راجح، هو يجيب الشفه على الشفه ويساوي الامور. احنا اليوم محاولين على الثنية، والثنيه ان شاء الله وسيعه، واسال الله ان شاء الله يمكنكم على ادارة الديوان. الديوان ضخيم وبمشايخ محترمه وبجاويد لها قيمة وقدر بالمجتمع، لكن تدري انت الوضع شلون ما يسمح لنا وكثير الديوان. وانا لو يسمحون لي انه خلي الجمهور يسولفون. شكرا جزيلا، وبعد السوالف لكم ونعم الله عليكم.